رمضان ويا رمضان والخدمة ما كاش. والله غير عندك الحق، كاين واحد كومونداني في حبه ميلفاي قسم هو صاحبو. كي قلت لي ميلفاي جاتني في راسي 1000 giga. ما فهمتكش. جاتني idée. مع العرض الخاص ايدوم 4G تحصلوا على 1000 جيجا انترنت صالحة طيلة شهر رمضان بتعبئة 1500 دينار. ما تضيعوش الفرصة. هذه الطابلة فيها 3 سوايع connexion 15 قرعة كازوز. راه في الانترنت اكثر من قلب الليل. مرحبا بك مادموزيل، ليك الانترنت من عندنا. معك service contrôle، راكم تخلصوا على الناس الانترنت وهذا الشيء غير مسموح لانه هذا عرض للجميع. على قاضي الانتي راه قلب اللوز، كيف نديروا لها؟ نديروا لها 150,000، هذه غير نساها. اتصالات الجزائر دائما أقرب. هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. ايه اصبري، clandestin اخويا. اه d'accord، ما تمسخريش. واش من دبي؟ انا ما عجبتنيش كاع هيتيك، كلش فيها artificiel. بس انا رحت غير على جال الماركة تاع العباية تاعي وما تفاهمتش معاهم، بلا ما نحكي لك les détails. لا لا ما عنديش بزاف ملي وصلت يا اختي من l'aéroport، رحت نجري لكاسبا اسطنبول، ما قدرتش نصبر على هذيك الكنافه. Déjà coupé، لازم نروح ندير لهم la story بلا ما نوصيك، لازم تبارطاجيها لي باش on sait jamais تاني تبعتوا لك باطل كي تعرفي. هيا d'accord OK. لا لا غير نكمل نحبط للفال، اي لازم نروح عند الكوافير. هيا صح OK صح. قول لي ça te dérange pas ندير story؟ ها؟ ندير story؟ اه ماشي مشكل. صح. Coucou les amis، شوفوا directement من l'aéroport لكاسبا اسطنبول، ما قدرتش نصبر على الكنافه تاعهم. في دبي كامل ماكش كنافه كيما تاع كاسبا اسطنبول، سمحوا لي c'est les meilleurs. وبلا ما ننساو راح نطيهم لكم من تحت، حمروا لي وجهي، ادخلوا كامل كومونتيو وروحوا ذوقوا ورجعوا لي بالاخبار. Merci bye. Voilà. معليش اختي كان ركبتي لورا خير. لا لا من اللور ما كاش بزاف الضو هنا، خير باش ندير les stories يخرجوا bien. ماشي مشكل، خذي راحتك. ميرسي. وين نروحوا؟ Pardon ما قلتلكش. نروحوا la deuxième place تاع حيدره. Oui. Merci. ماشي مشكل. صحيت. بسم الله. الله يبارك، شحال شابه طوموبيلتك. يبارك فيك الله يسلمك. هذه اسمها مبروكه، حبه في السيري. الله يبارك ما شاء الله، يعني حتى انت الله يبارك تشونغاي البيري بحري تاع الصح، قصاتك غير نعناعه. الله يسلمك. في الحقيقة انا انسان ذواق ونحب كل شيء في مضربه، سما بالطبع والشان. لا لا باين، هذه هي قال لك جديد حبوه القديم لا تفرط فيه. الله يسلمك. انا يعيطوا لي سعيد d'origine. قل لي هاد ال poste يمشي؟ Oui يمشي. كيفاه؟ شحال نحب هاد la musique، c'est mon style préféré. Oui oui، عباك عندنا goût كيف كيف انا وياك. انا j'adore musique classique، انا نسمع خوليو، نسمع جو داسا، جوني هاليدي. Oui عندك ثقافة عامة. الله الله. مادموزيل انا ماشي بزوخ عليك، كنت عايش في الطاليان في نابولي، كانوا يشبهوني روبرتو لوتشي، تقول لي عطسني من النيف. فاقه ما في السينما، سمح لي هنا راك هربت للزمان. مادموزيل راكي مع سعيد حبه في الصندوق، كاين اللي ذوق وكاين اللي مغلوق، ماشي كيف كيف. صح شيخنا، هنا بعثني للدار. جوز خويا تفضل، جوز خويا. بالعقل بالعقل، تعيش نحب نوصلوا. او انا ما تخافيش، انا نعرف نصل. لا لا ما نخافش، بالعقل. مبروكه تفهم الاشارة. Marié؟ جوز خويا تفضل. لازم يكون انسان ظريف ومعنوي. ايه صح. انت مزوج؟ مازال ما كتبش ربي. وما راكش معول؟ يسمى انا كنت عايش في الطاليان، شغل يما تحبني بزاف، انا هو ال chouchou تاعها، وانا كنت محسوب شغل كما قال عمر الزاهر الله يرحمه، هذا الخاتم شكون هي مولاتو. معليش كلش بالمكتوب. وانتي ما قلتيليش واش تخدمي؟ Moi je suis influenceuse، ندير les pubs في انستغرام. شوف par exemple تحب درك نديرو story، دوك نديرو une story ونحكي لهم عليك، تولي ما تزيدش تقعد. استغل. Coucou les amis، j'espère que vous allez bien. شوفوا انا راني مع الشوفير تاعي، شوفوا لي la voiture اللي عنده، la classe. اوه والله يبارك، راهم يشوفوا فينا. راهم يشوفوا فيك سيدي. Coucou. Coucou les amis، coucou et moi et toi. دوك نخلي لكم ال numéro تاعو، عندك انستغرام؟ اه ونخلي لكم ال compte انستغرام تاعو، abonnez وه كامل وكي تحقوه عيطوا له. OK صح، شو عليها؟ Les pôles. نسيت روحي عباك تشوفني حميده. استنى هكا باش يابونيوك. حميده. وي حميد، ال réseau ما كاش، من بعد عاود لي، ماشي نسمع فيك. قلتي لي اسمها الانستغرام والفيسبوك هذا. دوك هكا غير نطلق la story تليفونك ما يزيدش يحبس. وجاب لي ربي هنا رانا لحقنا. هذا هو ال numéro تاعك سعد باش ماركاه. هذاك هو ال numéro. D'accord، on sait jamais. هذه دنيا. Oui. الوقت جاز بالخير. شحال نعطي لك؟ خسار عليك من عندي. ميرسي. الله يسلمك الله يسلمك. بصح ما قلتيليش واسمك؟ واسمي سعاد، وفي انستغرام سوسو lifestyle. سعاد الله يبارك، سعاد وسعيد سعادة. سبحان الله. Allez au revoir. سلامه سلامه. ميرسي. سلامه. سما انتي واسمك سعاد وانا واسمي سعيد. سعاد نقدر نزيد نشوفك؟ غير انتيا غير انتيا حلفة نبقى موراك حتى للقبر. لا باس معاه، لا باس. راحت تليفون البشير. واش يعاود؟ وين بشير؟ واش خويا؟ قول والله. وين؟ في الفيسبوك الناس كاع شافتها. نحيها البشير، نحيها يرحم باك، تعرف نحيها. اسمع كيف خلاص مشات. قول والله صح. ايه صح صح. شو هاي مشات، الناس كاع شافتني. عبا شكون هذا؟ يا عمر يا عبد ما عيطش هذايا. يا عمر واش كاين؟ راك تضحك؟ تضحك اضحك اضحك. شافوها كاع. يا ودي هذه طلعت معايا دوكا. سما شغل ما كاش كيف نروحوا نشكيو، نروح نشكي هنايا. كيف يحطوها بلا ما يقولوا لي او نحيها. قول لهم روح ليهم، روح ليهم عمر دوك نجي هنايا. سجيه اختي، وين سجيه؟ واش كاين؟ حميده قولي والله، هاي تعيط هاي تذبح، كسرت كاع معا. قولي والله شديها شديها شديها، قولي لها ما كان والو، قولي لها غير مشتريه برك. هذا ما كان يا حمد، واخذه خرجت هكاك خرجت هكاك، هاي تجري في الزنقة وتعيط. اني جاي اني جاي، وين نجي وين نجي سجيه وين نجي؟ حبيبي ما حبت تحل الباب، ما حبت ترفد التليفون. ان الله غالب صح، غلط انا غلط صح غلط، الانسان يستعرف. طحت célibataire ولاية هذه كاع سعاد هي صح. دير اسم صح، كيف دير اسم؟ هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل. اللي يهمنا هو انتوما. اكسترا البنة بدون حافظ مع رامي ردها اكسترا. شيبس سلطان 100% بطاطا طبيعية. شيبس سلطان، عيش سلطان زمانك. شبعت بالبنة باستا وسوسيمي، شبعت بالبنة باستا وسوسيمي. تشبع وتهبل بالبنة باستا سوسيمي. شاي إليفونتو 55 يعطيك الحيوية والانتعاش و jamais تنسى بنته.